عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في حلقة جديدة من سلسلة دق. كاين شي فطور، والضيفة ديالي هي الحاجة هنية متقاعدة كتعيش بوحديتها في دارها، ولكن اليوم غادي يجيو عندها وليداتها وعائلتها، غادي يفطروا معاها. غادي ندقوا عليها دابا، نشوفوا كيفاش كتوجد الفطور ديالها، ندردشوا معاها، تعطينا القصة ديال الكفاح والنجاح ديالها. بقاو معايا، حلقة مميزة. السلام عليكم. وعليكم السلام. كي دايره؟ لاباس عليك؟ مرحبا. بخير؟ مرحبا. كاين شي فطور؟ مرحبا والف مرحبا. ربي يخليك، الله يجازيك. مرحبا ربي يخليك. بك. بارك الله على الحاجه. يبارك فيك. الله يعطيك صحتك. امين. الله يحفظك. الحاجه هنيه. الله يحفظك. السميه زوينه تبارك الله. الله يحفظك. سميه قديمه ياك، ولكن عندها واحد الاحساس ديالها سبحان الله. اي والله يسر الامر. انت كتعيشي بوحديتك ياك؟ عندي وليداتي الحمد لله. ثلاثة بنيه وجوج وليدات عايشين برا، ولدي معايا هنا مزوج، وعندي جوج وليدات عايشين برا. وكيفاش كدوزي رمضان ديالك هكا الفطور؟ الحمد لله كسائر المسلمين، كنطيب نقرا قران، نشوف اشنو كندير، نمشي حتى للجامع التراويح ونديروا السحور نكملوا ان شاء الله. ان شاء الله. وانت غالبا كيجيو عندك العائله تونسوك، كتمشي عند العائله ويجيو عندك؟ كيجيو رمضان ضروري بغي اللمه الوناسه. ضروري. اي والله يسر. هي اليوم جايين الضياف ياك؟ مرحبا. وغادي وانا معاهم. مرحبا بكم ان شاء الله. اللي جا مرحبا. ايوا ان شاء الله غادي نوجدوا الفطور ان شاء الله، وندردشوا معاك اكثر. وانت ايضا راه كتدرسي الطبخ ياك؟ كندير الطبخ. ما شاء الله. ندخلوا للمطبخ ونزيدوا نهضروا اكثر ان شاء الله، وندردشوا معاك وتعاودي لنا قصه النجاح والكفاح ديالك. صافي. يلا بسم الله. تبارك الله على الحاجه. الله يبارك فيك. وتبارك الله على كوزينتك متيونه حلوه. المغربيه تمام كله. الله الا تبارك الله عليك. الله يحفظك. متيونه وداك الشيء مقدد والخاطر على الحاجه ياك؟ وطبيعه الحال مرحبا بكم كاملين. تبارك الله عليك. الله يعطيك صحتك. الله يعطيك صحتك. باش كتبداي دابا انت هكا الفطور؟ باش كتبداي؟ ان شاء الله غنديروا اليوم الحوت. ضروري. رمضان الحوت ضروري. الحوت ان شاء الله. نبداو الحوت والحريره ان شاء الله، حتى هي غادي نصور. ضروري الحريره انت؟ الحريره الا جاو الناس ضروري الحريره. الناس. واخا بسم الله. تبارك الله على الحاجه. الله يبارك فيك. اش من منطقه؟ نهار كبير. ربي يخليك، الله يجازيك بخير. انا مولوده في الدار البيضاء. ولكن الاصل ديال الوالدين من نواحي سطات. من نواحي سطات. تبارك الله. مسكين. بني مسكين. تبارك الله. تبارك الله الحاجه. شنو غادي نحتاجو في حريرتك؟ نديرو الحريره، غادي نبداو ان شاء الله في الكاميله. انا كندير الحريره في الكاميله. ما كنديرش كوكو، ما عمري ما درت الحريره في كوكو. كندير ديما في الكاميله. طيب على خاطرها. على خاطر شي ضروري نسدو عليها. ما نزير. علاش ماشي على داك الشيء تا خطر، تا على كطلع داك المحمصه فايت ما وقع لها مشكل. داك العديسه سدات لها في هذا لا هي في حق الحريره الواحد ما يريسكيش مع الربيع ولا شي حاجه كيطلع في السفاره وكيخنقها. لا انا كندير هذه ونخليها على صافي. انا نحمص ما دغيا. انت كتستمتعي دابا بالطياب والكوزينه ياك؟ عزيزه عليا. ايوا معليش. عزيزه عليا الطبخ. سبحان الله العظيم. الخواطر وداخله تقراي وما عندي ما يتسالك. تبارك الله عليك. ان شاء الله غادي نبداو، غادي نديرو هكا، نديرو سميتو بصيله. كديريها مقرده، ما كديريهاش مطحونه؟ لا ما كنديرهاش مطحونه. سمعني لا حاجه والحداقه. تبارك الله عليك. وكنديرو الربيع والقزبر، يكون مقطع رقيق. كندير انا كلشي دابا في مره. وندير الكرافس. بسم الله اول حاجه. دائما بسم الله. وطبعا عندنا العطريه، كندير سكنجبير وكندير البزار، قياس ديال البزار كندير معلقه تقريبا، وندير الخرقوم العود، وكندير الحمص. العدس كنخلي بلاتي واحد شويه باش يبقى شاد، باش يبقى شاد باش ما يطيبش. وكندير هذه كنديرها انا في الاول. المطيشه ديال الحب كنديرها في الاول. والسمينه ضروريه. ضروري تعانا، ضروري الحريره. ضروري السمينه. راه هي مسمنه. ضروري السمينه، ضروري ومؤكد. قلتي ما كتشحريش الحاجه نيشان؟ كنجي كنشحري.
لا لا ماما اللي كتشحر. انا ما كنشحرش، ماما اللي كتشحر الحريره. عرفتي لي حد الان نقول لها ماما غير خلطي والو، تشحر الحريره عاد نديرها. هي البطاله في رمضان ضروري. هي البطاله. دابا غادي نديرو الملح ونديرها بيديا دابا ضروري. بس دابا تجيب لينا. باغا ديري البنه. تجيب لينا. تبارك الله عليك. تبارك الله عليك. وغندير لاصوص ديال المطيشه اللي كنسلقها وتنطحنها باليد. ما تنديرش دابا انت عزيزه عليك الحريره راه كتبقى باينه تقليديه وطبيعيه مقرضه. بزاف الناس عندهم هاد القضيه ما تيبغيوش الحريره مطحونه، تيبغيوها مقرضه. هكا تبارك الله عليك. اييه صافي. وغادي انا نغوف حكا والحيمه. ضروري الحيمه. عرفتي علاش الحريره ديال العراس كتكون بنينه؟ الحيمه كيكون فيها الحيمه بزاف. الحيمات ضروري نديرو فيها الحيمات. صافي الزويته ياك، حتى الزويته عندك هنا. الزويته ها هي غادي نديروها صافي. صافي غترويها مباشره. نرويها ونخليها طيب على خاطر كلشي كيبدا بالحريره سبحان الله. ديما هي اللي كيحيدها الواحد ويتهنى. الحاجه فين كتقراي الطبخ؟ انا كنقرا عند فدوى مراتي. شاف فدوى، تحيه لها. تحيه لها. وانسانه خلوقه. لا ما شاء الله، من اطيب خلق الله والله. وعلمتني الكثير وعلمتنا وجزاها الله يجعل ميزان حسنات. امين امين امين. الله يعطيها صحيحتها يا ربي، الله يرزقها الصحه. يا رب يا رب. كيفتخر الانسان بالمعرفه ديال هاد الاشخاص بحال هكا والله. الانسان اللي تيعلمك كتبقاي على طول عمرك كتشكري فعلا. وبارك الله فيها صراحه ومازال كتعطينا. تبارك الله عليك. شحال من عام دابا انت معاه؟ انا هذا العام هذا هو العام الاول غتاخدي الدبلوم ديالك دابا ان شاء الله. وهكا كيفاش جاتك الفكره ديال القرايه؟ انا بغيت نعرف كيفاش جات فيك انك تدخلي تقراي الطبخ. جاتني الفكره ان الوليدات اللي مشى تيقرا برا واللي تزوج والانسان تيبقى بوحدو، قلت لهم انا ما يجينيش الاكتئاب. الله يبعدوا عليا. اللهم نتلاها. تندير تجويد. تبارك الله ما شاء الله. وتندير الطبخ نتعلم اي حاجه نستافد منها. كتمشي وتلاهي انت وتلاقاي مع الناس كتخدمي الاخره وتخدمي الدنيا والله الا مزيان. الحمد لله. وغادا في التجويد مزيان الحمد لله. كتبعي حنان بركات. الحمد لله كنتابع. كدير التجويد حتى هي. الحمد لله. اي والله تبارك الله عليك، والله لا خير ومثال والله. الانسان ما يبقاش حاطو داير يديه على حنكو وانا ما بقيت بوحديتي وليداتي مشاو. لا الانسان كيبدا حياه اخرى. تبارك الله عليك، الله ييسر لك الامر. تبارك الله. الحاجه دابا الحوته ياك. الله يبارك فيك. مرحبا. لا اختك الحاجه تبارك الله عليك. الله يحفظك. الله يخطيك. مرحبا بكم نهار كبير. لا اختك. لا كبير حتى اللي غادي يتابعوني مرحبا بكم نكون خفيفه عليهم ان شاء الله. الله يكبر بك. المهم الحاجه راه شويه لطخاك ياك تستريح شويه. اول مره كتباني ياك. اول مره معليش ان شاء الله. اما بنياتك اللي في القناه قلتي لي راه تبارك الله مولفين معاك. متابعينك دائما. الله يحفظك. كنشكر بزاف اللي متبعيني في قناه مطبخ ام طارق. تبارك الله عليك. كنشكركم تبارك الله عليك صراحه. ومرحبا. الله يخطيك. مرحبا بهم. غنحتاجو في الشرموله. غادي نحتاجو الربيع. بسم الله. نحتاجو الربيع كزبر والمعدنوس طبعا. وغادي ندير عصير ديال الحامض تقريبا واحد 2 معالق. وغادي ندير الثومه وهاد العطريه ديال الحوت مجموع فيها كلشي. كلشي. الحمراء حيت كاينه الحمراء وكاينه البيضاء. الحمراء ستايل هذه الحمراء. وغادي ندير الكمون. وغادي ندير زيت العود زيت الزيتون. تبارك الله عليك كلشي متيول ومقاده. الله يبارك. شوفي صافي. الله يبارك فيك. صحتك. الله يبارك فيك. طبعا الملحه بيديا باش نعرف. القياس دابا انت القياس واخدها بيديا داكشي التقليدي. تبارك الله. وغادي نخلط وغادي نعمر الحوته مزيان من الفوق. غتشير الحشوه الخارجيه هاد الاولى. عاد العماره ان شاء الله. واخا. الحوته ياك. هي الحوته ديال الضيافه. الحوته ناعسه عندينا في الدار. تبارك الله عليك. غادي نفلحوها شويه باش تدخل معها العطريه. باش تدخل معها العطريه. ضروري سبحان الله الحوت كيكون في رمضان مطلوب. ونيت شي حاجه صحيه صراحه. انا غادي ندير بيديا. لا معليش سمحوا لي. لا ماشي مشكل. بسم الله.
تلقى مزيان. تدخل العطريه باش تجي بنينه. صافي هاد الفلحات تا هما ندخلوهم مزيان العطريه تاع كلشي مغليه في الحوت ياك. طبعا تجي بنينه تجربوا في الضياف ياك. تبارك الله عليك. ملي ما كتحضريش الفطور في الدار كتمشي عند العائله. كتمشي عند العائله. كنمشي وعند ولدي حيت الفطور كيبغي الجماعه صراحه. الجماعه واش غادي دير؟ وانا النهار اللي مثلا تنكون بوحدي تنقول ما يا ربي يكون شي حد يحضر معايا والله يقول لي انت الله اعلم. وسبحان الله حتى كيجي شي حد كيجي سبحان الله كيحضر لان الفطور الجماعه فيه الاجر. فعلا ملي كتكوني بوحدك شنو كتحضري في الفطور؟ شنو كديري؟ الحريره ما كنديرهاش انا يوميا. مرات ندير حسوه الشعير مرات تندير الحوت مرات اي حاجه كتخلي. اي والله ييسر لك الامر. دابا غديري العدس. ندير العدس كيطيب في ساعه. دابا عاد غادي نزيد العدس هكذاك. بالروائح. بسم الله صافي وكنخليه دابا يطيب. درتهم يطيبوا شويه والماء ديالهم صفيتو غادي ندير فيه الفيرميسيل غادي نرطبها واحد شويه تبنن باش تعطي البنه. غادي نبداو ان شاء الله. غتبداي في العماره دابا. العماره ديال الحوت غادي نبدا ان شاء الله. نديرو زيت الزيتون. درتي الزبيده. ديال الزبيده وزيت العود الزيتون. غندير انا قياسي. تقريبا 2 معالق كبار. ثومه ندير القمرون وغنخلي منه باش غادي ندير التزيين. باش تزيني فوق الحوته. باش نزين فوق الحوته. نزيد في البوطه شويه. باش ما نعم. القمرون نزيد في البوطه باش ما يطلقش الماء بزاف. مرحبا بجارتك جات عندك. مرحبا بها. مرحبا بها. الشراب. ياك. مرحبا بها. مصاحبين ياك. الله يبارك. مزيان. زوين الجوره ياك تكون زوينه. كتوانسوا مع بعضياتكم. بحال خصي صراحه. هي من خير الناس الوسطات ديالها كيعجبوني. ياك. كنبغي نطيب شي حاجه كنعيط ليها. هكذاك. قولي دابا انت دايره الاستاذه هنا في العماره ياك. استاذه في العماره. حاجه عندنا داكشي غزال صح. اي حاجه كتعطى ليا كتخرج ليا مزيانه. مزيانه. انا كتعجب ليا وليداتي تعجب راجلي. ايوا تبارك الله. انا من المشجعين ديالها القناه. درت شوربه ديال الاستاذه فدوى مراتب مؤخرا الشوربه ديالها وعطيت انا جربتها عجباتهم صراحه. ايوا تبارك الله ما شاء الله. الدراري الصغار كلاوها. حفايدي ماشي ولادي. عندك الحفايد. تبارك الله. الله يبارك ما شاء الله عليك. ندير شامبينيون. سبحان الله. شوفي الحاجه ملي الانسان كيقراها ملي ما كيخليهاش حكر عليه. شوفي كيولي كلشي كيستافد. انت كتقراي وكتفيدي جيرانك. السيده شراسي زعما يعني دخلت عندها قبل ما تدخل هاد القناه ودخلنا في واحد المناسبه عنده وعجباني ثيابها حلاويها. دابا يديها بنينه واش عرفتيها حادقه. واش انت راه كاع تشكر فيك جارتك. قالت لك الصراحه اللي كاينه. الله يبارك فيك. صافي كتشحري دابا الشامبينيون تا هو. شويه الملحه. امين امين يا رب الله ييسر لها. العطريه ديال الحوت الحمراء. تبغي نفسك تبغي الناس. داكشي اللي كاين. وهاد الجوره اللي بغيناها ترجع. الحمد لله. غندير العطريه الحمراء ديال الحوت. كتجي بنينه في الكمون. اييه. راه عزيز عليا الابتسامه ياك. لانك الطبخ الا كنتي مرتاحه وتدخلي للمطبخ تصوري راه كيطلع زوين وانت معبسه ما كيطلعش. الله لا خرج. تبارك الله عليك. الله يحفظك الله يحفظك. صافي كندير الربيع بزايد. انا عاد كيعجبني. وتبارك الله عليك راه رمز قلت لهم في البدايه المراه المكافحه. انت يعني راه ربيتي وليداتك بوحديتك. الحمد لله. يعني بمجهود ما شاء الله. اللهم لك الحمد اللهم لك الحمد. وهذه هي المراه المغربيه سبحان الله. ولا كافحتي وربيتي بطبيعه حسنه اكيد غتلقاي النتيجه حسنه.
الحمد لله. عجبني هذه العلاقه والله تبارك الله. كترضي عليهم المسكينه من قبيله وما شاء الله حتى هما مرضيين. كان الرضا في الارض يطلع كان في السمين. وتبارك الله تبارك الله. الله يجعل يا ربي كاع الوليدات يكونوا مرضيين بحال هكذا بحال الوليدات. لا الصراحه بزاف. وفعلا انت اللي كتعاودي لي راه بدينا كنفتقدوا بعض الاحيان. الحمد لله يا رب والشكر. الحمد لله الحمد لله. كنديروا الزيتون والحامض مصير. الحمد لله. صافي. درنا كلشي غادي نقصيو عليه ونديرو الصوص الصوجه. صافي غنقصيو عليه ونديرو صوص الصوجه. ندير شي 2 معالق حيت على حساب الملوحه. صافي. الريحه يا سلام. الصحه والراحه. تبارك الله عليك. الصحه. طبعا الفيرميسيل غادي نصفيوه وغادي نقطعوه نخلطوه مع هاد العطريه وهاد القمرون والشامبينيون وغادي نعمر به ان شاء الله ان شاء الله. الله زيدي التحميره شويه التحميره. ماما الحاجه راه مسكينه مرتبكه وجبت عليها الموضوع حركت عليها معليش والحمد لله راه عندها. لا هذاك الشيء راه ماشي سهل باش تربي وليدات ويكونوا صالحين شنو نقولوا السر دابا راه كلشي كيتمنى عيدي كتربي الوليدات كتقولي بغيتهم يكونوا مرضين حيت هادشي اللي تتعاودي لي تبارك الله ما شاء الله ما يعني كيخمموا فيك هكذا معاونين معاك يتفكروك يديروا لك مفاجآت ماشي سهله. اش هادي ولدي تبارك الله هذا العام الله يحفظه الله يحفظه. الله يخليه الله يخليه. دار لي مفاجاه وانا راضيه عليه صراحه. الحمد لله. شنو السر شي حاجه نديروها باش حتى حنا السر الصبر التربيه. الصبر وتكافحي وما تقوليش لا عييت ما تقوليهاش ما خصهاش تكون عندك. والحمد لله يا رب والشكر. والدعوات ياك الانسان يدعي بالصلاح ايوا الحمد لله الحمد لله. والله يهدي كل واحد. هذاك الشيء الله يهدي الجميع. وليدات امه محمد كامل يا ربي امين يا الحمد ربي لله يا رب والشكر. الحمد لله. غنزيدو الفيرميسيل. انت كتفضلي تخدمي بهادي ولا ديال الروز؟ لا هذه زوينه كتجيك احسن من ديال الروز. انا كل واحد لا هذاك الشيء كنقول والهريسه حسب الذوق. كلها الهريسه حسب الذوق لان الهريسه كتجي في الحوت زوينه كتجي زوينه خاصها هذه ما حارش بزاف. لا ما حارش بزاف تكون غادا الحلاوه. لا ما حارش بزاف زوينه. صافي غتبداي تعمريها الحاجه. حشوه غادي نبداو نعمرو فيها نقلبها. بسم الله. ديما هكا من الظهر كتجي حسن. من الظهر كتجي زوينه. صافي دابا عمرتيها ياك درتي ليها ورق الزبده غتصيفطيها للحاجه برا ياك. فرنسا غنديرها فرنسا. بارك الله عليك. الله يبارك فيك. تهليتي فيها بزاف ضيفه حتى هي ياك. ندير الومنيوم صافي هادشي كيشهي عندك ياك. سمحوا لينا الناس اللي محمره ديما كنقولوا مسمح لينا. ومرحبا بشي حد شهى شي حاجه مرحبا بك. الله يحفظك الحاجه. مرحبا. بداو طويجين نوجدوه مع الحريره باش يلاه ياك يوجد لينا بعد التراويح ان شاء الله. ان شاء الله العشاء هذا كديري انت العشاء كلشي كطيبيه بدقه. صافي اغلبيه كيطيب كلشي ما بقاش يرجع للكوزينه. وحتى عيا داكشي اللي كاين. كندير دابا شويه الماء في الاول. هاد الطريقه زوينه. بسم الله. هذا ديال الشمال. هذا ديال الشمال. وليت كنعرف المهم بداك كيكونوا رطب اللون احمر وملس وعرفتي زوين كيطلع الماكله بنينه. هو تيقول لك من افضل الطين راه هو ديال وادلو. بصح ندير سكينجبير. كديري الماء والعطريه نيشان. عرفتي كله طريقته في نصيب الطواجن كله كيدير طاجين ولا كاين اللي ما تيديرش كندير انا غير نص معلقه باش اللون يجي شويه ماشي مشكل. كندير غير شويه ما كنديرش بزاف. كندير الخرقوم. قلتي راه ماليه في الطاجين ياك. تابع على خاطرو عزيز عليك. دابا تكوني بوحدك ديري طويجين ولا لا؟ هذا تندير بوحدك. والله الا ما عندي ما يسال. قليل ولكن يكون في الطاجين. في الطاجين بارك الله عليك. الله يبارك فيك. كنقول ملي بغى البنه يمشي للفخار. وندير الملح. وغادي ندير اللحم. بسم الله. هاد الطريقه بحال هكا انا غندير بيديا. لا ماشي مشكل. بحال هكا. الحيمات.
كاين اللي ضروري الطاجين في رمضان. وكاين اللي عاوتاني كيتخاصم مع صافي ما بقاش يدير طواجن. لا ضروري ويكون خفيف، ما يكونش بالبطاطا. لا ما تيكونش هكا. كنديروا مثلا الجبانه والقوق ولا حاجه خفيفه خفيفه د الخضره. صافي نيشان. نخليه دابا يتشحر مزيان عاد غادي كذا كتشحري نتيا. كيتشحر مزيان عاد غادي ندير البصيله، ندير الثومه غير بحيده ماشي بزاف كثر، وغندير بصيله ما كنديرش هادشي الدرهم، وندير البصله تبارك الله نخليه عاد غادي نكمل معاك المراحل. صافي ان شاء الله حنا معاك. المهم حنا معاك الحاجه، حنا معاك. وهنايا وجدتي غادي تبداي البيتزا. ان شاء الله. قلتي لي عاد تعطيهم فكره كيفاش يخرجوا جوج بيتزا باش لا شاط لك العجينه ما ضيعهاش، غتخرج لك حاجه زوينه. واخا غنشوفوا الفكره ان شاء الله. تبارك الله العجينه زوينه عجباتني. لا وخفيفه. الله يبارك فيك. السر ديال العجينه ديال البيتزا هي تكون خفيفه هكذاك، تلعبي بها بزز زعما تكون واعره في الخدمه جاريه. تبارك الله عليك. ومدلوكه بحال بحال هكا. تبارك الله عليك. نحيدها الخاتم. لا تبارك الله عليك عارفه العجينه نحيدوا الخاتم. تبارك الله عليك الحاجه. الله يبارك فيك. كدهني شويه يدك بالزيت. غندهن شويه يدي بالزيت. غادي نديرهم على هذا الشكل هذا. هادو ماشي بيتزات. لا شاطته من هاد الا شاط لهم العجينه كيفاش شنو الفكره اللي يديروا. كدير كوارات بحال المسمى. بحال هذا الشكل هذا. يكونوا على حساب بغيتهم كبار بغيتهم صغار، وهي كتجي هكايا مرخوفه كتجي زوينه. لا هذيك هو سر العجينه. العجينه مفشفشه هي ديري لها عجينه مرخوفه كتمحن، ولكن كيجي داكشي زوين. ماشي مشكل. كدهني يدك شويه بالزيت باش تساعد. دابا سرحتيها وطبعتيهم. صافي طبعتهم على هذا الشكل هذا. ديرهم صغيورين. نديرهم على هذا الشكل هذا وما يكونوش رقاق وما تيكونوش غلاظ باش يجيو شويه مفشفشين. هذه بيتزا امريكيه، واللي كيبغي رقيقه يديرها. هذه ما تيجيوش غلاظ وما تيجيوش رقيق. كيجيو عاوتاني مفشفشين بحال هكا. تبارك الله عليك. حيت دابا ما غاديش يخمروا بزاف دابا التلاميذ، كنعمرهم وندخلهم غتدخليهم. تبارك الله عليك الحاجه وعاطيه الخاطر. والله الا ما عندي ما يسالك. عندك حب للطبخ ياك؟ الطبخ بزاف. وهذا هو ونيسي ياك. سبحان الله. وطبعا القران. الحمد لله. فين واصلين في الدروس التجويد؟ وانا الصراحه بقى في البقره البديه. في سوره البقره. مزيان. القواعد بزاف الناس كيخافوا تيقول لك صعاب لا انت قاريه الحاجه؟ قاريه شويه. الحمد لله. الحمد لله. مزيان. والله الا ما عندي ما يتسال. تبارك الله عليك. الحمد لله والشكر. ولا عرفنا شي حاجه نوريوها فعلا. هذيك الاجر بدا يتشحر غنقلبو الجهه. طلق هاك دا اللون ديالو يتشحر. عاد كندير البصله. دابا رمضان بغيت ديري الثومه كديري الرويس. دابا كدهنيهم ياك؟ غادي ندير البيض معاه شويه ديال درت فيه انا شويه الملحه ولا شويه الخل ولا صافي ندهنهم. صافي دابا كديري ليها كندير لها الفرماج. كتوركي عليهم كديري داكشي وكتوركي باش يدخلوا بحال هكا. خاطره الحاجه ما عندي ما يتسال. الله يبارك فيك. الله يبارك فيك. عندك الخاطر. الله يبارك فيك. ديري الالوان. الالوان باش يعطي اللون زوين. صافي دابا بعد ما تقلى لينا اللحم مزيان شي اللوين كيولي كياخذ اللون زوين. اللوين كيولي زوين دابا بحال هكا. واخا ماشي تينشف، المهم غير ياخذ اللون. لا ياخذ اللوين. وهذا غادي ندير ليه دابا البصيله من الفوق ونخليها تيتشحر شويه. هاد الطاجين ديال الخلطه. ديال الخلطه ماشي ديال الزربان. لا اللي زربان ما يصلحش ليه طاجين. لا الزربان لا. هادشي ديال الخاطر. اي والله يعطيك صحتك. الله يبارك فيك. التومه وحيده غادي تحكيها. نحكها ايوا بقواعد هاد الطاجين. دابا غادي ندير زيت العود. صحي غندير زيت الزيتون مع رمضان هذا ضروري. طويجين زيت العود. صافي دابا انا مازال ما درتش الماء. شوفي تبارك هذاك شويه في اللون. صافي حيت ناقصه عليه البوطه. غادي نقلبو بحال هكا ونغطيه ونخليه. ما غديريش الخضره دابا تيدخل فيه شويه الطياب.
دابا شنو غديري لنا الحاجه؟ ندير الزيت، التعميره ديال الكيش باش نعمرها. دايره لي كيش والخاطر الحاجه ما عندي ما يتسالف. الله يعطيك الصحه. غادي ندير البورو يتشحر. انا كندير كميه ديال البورو. لا كيجي زوين هو في كيعجبني. مملحات كيجي معاهم. حوت. الحريره ديالنا راه غادي خاصنا ندوروها. اييه ان شاء الله. صافي غيتشحر البورو عاد غتزيدي ليه المكونات. صافي درتي القطيعات ديال الدجاج. شويه الدجاج وغندير شويه الملحه غير شويه ياك. هنا راه لاله نبيله راه خدامه. الله يرضي على بنت خويا، الله يرضي على نبيله. وهذا كيجيو يونسوك ياك ويعاونوك. بارك الله عليك. هاتو غادي نزيد شويه ديال الفلفله حمراء. فلفله حمراء الوان يتشحر مزيان، خليه يتشحر مزيان. وندير شويه البزار، ملي يتشحر غندير شويه البزار. صافي البيتزات غتدخليهم الحاجه. صافي هما غادي ندخلهم، درت لهم فرماج وغندخلهم. تبارك الله عليك. الله يبارك فيك. صافي درتي البيض ياك؟ درت البيض والكريمه والمليحه والزعتر. هنا طفيتي على الحشو. صافي بردت. تبارك الله عليك. الكيش راه حضرتيه قبل ياك؟ حضرته قبل. هذاك الله يبارك فيك. تبارك الله عليك. الله يبارك. صافي مليحه بزار هنا. مليحه بزار صافي، وغنديرو مع هذا ونعمر به الكيش وندير فرماج. تبارك الله عليك الحاجه. صافي دابا غتعمري الكيش ياك؟ غادي نعمر الكيش ان شاء الله. خلطتيه مع الحشوه عاد كتعمري. معيلكه تبارك الله. كيعجبني البورو انا يتشحر مزيان كيجي زوين. هاد الشيء كتوجديه قبل تحضيرات رمضان كديري انت لي كيش هكا فون كيش كنديرو، ولكن ما كنكثرش بزاف باش نتقادر نعاود ندير. تعاودي عاوتاني. تبارك الله عليك. بغيت نعرف انا شنو السر عندك الخاطر ديال هذا الشيء. الصبر وتكون عندك الرغبه الحب. والحاجه شنو اللي خلاك تحلي قناه؟ شنو الفكره؟ كيفاش جاتك فكره تحلي قناه؟ الصراحه بغيت نتوانس، ما بغيتش نحس بالوحده. كيعجبني هذا الشيء وصراحه ما. شكون اللي شجعك؟ استشرت مع ولادي اول حاجه، اي حاجه كتستاجر معاهم فيها. الله يخليهم لك. الله يحفظك. صافي قالوا لي اللي بغيتيها الوالده عجباتك. صافي لقيت فيها صعوبات صراحه. ياك؟ صعوبات كثيره. شنو هما الصعوبات اللي لقيتي؟ ما كنتش كنعرف نمونطي، ما كنتش كنعرف. خاصك مونطاج. المونطاج اللي تيوريك مره ما والله يجازيهم بخير اللي وراوني اول مره كنشكرهم. صراحه وبقيتي شويه بشويه بشويه نتعلم. ايوا معليش. الحمد لله الحمد لله. الله يستر لك. الله على الطواجن الحاجه. بارك الله عليك. تعود. دابا شنو غادي ندير؟ تعلق مزيان. وجدتي القوق هنا. بسم الله. كيفاش كتحضريه؟ هذا تنقيه وتنقطو في الحامض. كتوجديه قبل كتخليه في. لا هذا وجدته غير دابا. ما كديريش في الكونجلي؟ لا ما كنديرش. كنبغي انا الحاجه صراحه طريه ديالها. وكلشي موجود في السوق. علاش الخضره تبارك الله موجوده. المغرب كلشي موجود الحمد لله. وديري الزواق ياك؟ الجلبانه غديريها الوسط الصاص نزوق على الطاجين. وياك اي حاجه نعطيوها حقها. ويا داكشي اللي كاين. وهذا هو اللي عليه كلشي هذا. ياك الطاجين هو كلشي. واخا الناس كيعرفوا منه شويه في رمضان، ولكن كاين عاوتاني المحبين ديالو. لا هذا طاجين خفيف مغدره. الجلبانه فوق. الله يعطيك صحتك. الله يبارك فيك. غادي نديروه فوق الحوته. درت مطيشه معصره ودرت زيت العود والقمرون وشويه ديال القزبر وشويه الثومه ودرت ملح وشويه البزار وشحرته مزيان. صافي غادي نزين وشويه العصير الحامض وغادي نحطو فوق الحوته. بارك الله عليك. الله يبارك فيك. صافي دابا ساليتي لي فيغ لمسات جميله. اللمسات الاخيره. تبارك الله عليك. الله يبارك فيك. بارك الله عليك. الله يبارك فيك. الحوته جات دابا صافي اللمسات الاخيره الحاجه. غادي ندير لها بنطو صوص ديال الخمره. ذوقيها بالكرافات. الشكل النهائي. تبارك الله عليك. الصحة والراحة. الله يعطيك صحتك. الله يعطيك صحتك. تبارك الله تبارك الله. كي جاتك جارتك؟
جات جارتي عندي، مرحبا مرحبا بكم مرحبا بينا كاملين، عندك. مرحبا بكم. والخبز بالزبده بلديه، بالزبده بالخميره خميره بلديه، بلديه. الله يعطيك خبز الصحه. بالخميره بلديه، تبارك الله ما شاء الله. والسيطلات كاينين في القناه بالدجاج وبالقمرون، الذوق ديال الحوت. تبارك الله عليك، مذاق الحوت. في مطبخ ام طارق. تبارك إن الله شاء الله عليك. ينال اعجابكم. الكيش والكيش وبيتزات، وهادو ميني بيتزات هما بحال شكل بيتزا. تبارك الله على جارتي، هادشي كيشهي تبارك الله عليها. فين ما توجدي شي فطور عيطي لها. مرحبا الله يخليك. الله مرحبا يخليك. بكم كاملين، الله يحفظكم. وطبعا طاجين نحلو نشوفوا أيه. الطواجين. دابا هذا ماشي ضروري الفطور ياك، لا هذا ماشي في الفطور، يعني هو كيجي ناشف معلك. معلك. الله يعطيك صحتك. دابا اللي بغاه العشاء اللي بغاه اللي تبارك الله عليك. نوجدوه ونخليه يكون ضروري حاضر طاجين عندك انت في طواجين. الفطور. ايوا تبارك الله عليك. الله يبارك فيك بالصحه والراحه. الله يعطيك صحتك. وطبعا وجدنا التمر عمرته باللوز، تبارك الله عليك. وحريشات معمرين بالطون. هادشي كلشي انت اللي صوبتي، ما كاينش شي حاجه مشريه. لا لا ما تنشريش. الحداقه الحاجه والله والخاطر الحاجه الخاطر ياك. هادو ميني مول العجيب الكنافه، وعمرتها بالكريمه، طبعا عندها واحد الكريمه درتها وزينتها بالبيستاج وباللوز وبالورد. عندك في القناه يلا غلوحه غتحطيها ان شاء يلا الله. غلوحة إن شاء الله. ان شاء الله تبارك الله عليك. غنحط لهم الروابط ديال الوصفات ان شاء الله كامله. وطبعا شباكيه سلو، هادو درتهم بالطون حتى هما. ودي الحريره الحريره ديالنا. الله أييه. يعطيك صحتك، ضروري عروس المائده. هذا بغرير، وعمرته بالجبن والعسل وزينته بالبيستاج، وحطيت ليه العسل اللي بغا يزينو، والبريوات باللوز، ودرتهم بكريم نيسكي كراميل. الله يعطيك الصحه. الله يبارك فيك. الله يعطيك الصحه. ان شاء الله قبلوا علينا. لا تبارك الله عليك، تبارك الله. عندنا بريري ديالاتاي ضروري ان شاء الله. الله يعطيك الصحه. ديالاتاي ان شاء الله. تبارك الله عليك. الله طبعاً يعطيك عصير. صحتك. الله يعطيك صحتك. الله يعطيك بغيت صحتك. ندير الفلوم، بغيت ندير ولكن معليش الوقت. معليش ماشي مرحبا مشكل. بكم مره اخرى. تبارك الله عليك. تبارك الله يبارك عليك. فيك، الله يبارك فيك. تبارك الله عليك. الله يبارك فيك، الله يعطيك الصحه. الصينيه راه كتحشطها للجواب. مرحبا مرحبا عليك. مرحبا. تبارك الله عليك. الله يعطيك الخير. مرحبا. يقرب ان شاء الله. دابا راه باقي شويه ان شاء الله. ان شاء الله. الله ييسر الامر. امين آمين يا امين. رب. ومرحبا بكم كاملين، ومرحبا بالمشاهدين. مرحبا بهم ونكون خفيفه عليهم ويقبلوني عندهم. ما شاء الله عليك. الله ما شاء الله يحفظك. عليك. زعما شنو نقول لك، الله يحفظك. داك الله الشيء يعينك ديال والله. الخاطر الله يحفظك. والتعاون. عندي ما الله نساش. يبارك فيك، الله يبارك فيك. ياك هادشي اللي قلتي لها قولها، قلتي لها باقي عندك الخاطر. باقي عندها الخاطر. الحمد سبحان لله. الله. تكون عندك الرغبه ويكون تكون والله يعطيك صحتك الله ويخليك الوليدات. الله يحفظك الله يحفظك الله يحفظك. عندك الرغبه ديال الطبخ وديال هادشي. الحمد لله الحمد لله. والله يخلي لك وليدات. الله يعطيك خيرك انت وليدات جميع المسلمين. امين امين. الله يمتعك برضاهم يا امين رب. امين امين. الله يحفظك. الله ييسر لك الامور. امين امين امين. كلمه اخيره تقوليها للمشاهدين. كنشكرهم وكنتمنى لهم الصحه ويتابعوني في القناه ديالي ويشجعوني، حيت بيهم غنزيد. الا ما شجعونيش غنوقف. لا داكشي. وان شاء الله يعجبهم هادشي ونكون امهم بنتهم اختهم يقبلوني. تبارك الله عليك. الله يحفظك الله يحفظك. كما قلت لك وكنكرر دائما، رمز المراه المناضله اللي كاينه كثير في المجتمع ديالنا، اللي كتربي وليداتها بكفاح من الصغر، وما شاء الله كتوصل لهم لاعلى المراتب. الحمد لله ربي ما خيبكش. ما شاء الله عليهم مرضيين. امين. وكنشكر وليداتي راضيه عليهم دنيا واخره. امين. الله يخليهم. الله يحفظهم ويحفظ وليدات امتهم. امين. الله يخليهم لك يا رب، والله ييسر لك الامور. كنشكرك على هذه الافكار الزوينه اللي عطيتينا اليوم. نتمنى المشاهدين يستافدوا منها وتعاود مره اخرى. ان شاء الله. ان شاء الله. ديري لهم الله فطورات يطول العمر. اخرين ملي في القناه، ملي يكون عندك هكا الضيافه يجيو عندك بحال هكذا، ديري مرحبا لهم. دير لهم مرحبا بهم مرحبا الله بهم. ييسر لك الامر آمين. والله يوفقك. نتمنى تكون الحلقه نالت الاعجاب ديالكم واستمتعتوا وخديتوا ايضا افكار وعبر ودروس، ماشي غير وصفات من واحد السيده المناضله اللي كافحات. يعني احنا كنقولوا هكا، يعني هكا اون جينيرال، يعني بصفه عامه، ولكن راه التفاصيل، يعني راه فعلا امراه اللي جدات وخدمات وتعبات، ومع ذلك هي دابا سالات
كتعطي مازال ما غتجيبني. لا صافي ما غاتبكيش راه كتسكتوا. الله ييسر، ونتمنى انكم كما قلت تكونوا خديتوا عبر ودروس واستمتعتوا معنا في الحلقه. كنشكركم بزاف على المتابعه والى اللقاء.